السلام عليكم، نتمنى تكونوا مزيانين. هذا الفيديو الخامس من لا بواط ميرفي، من الشابيتر الأول تاع لا بواط ميرفي. ديجا درنا 4 تاع الفيديوهات، تلقاوهم في الصفحة نتاع الفيسبوك عصام تعليم، ولا في القناة نتاعي في اليوتيوب حتى هي سميتها عصام تعليم. نتمنى تشتركوا في القناة وديروا جيم لي فيديو وتبارطاجيوهم في لي جروب avec plaisir. دابا نبداو نشرحوا la partie 5 du chapitre 1. المرة اللي فاتت فاش كملنا في قلنا كانت تهضر له دي بروبورسيون دو كاتاستروف، كانت يعني كانت فاش تجي تعاود شي حاجة كتبقى تعظم في الأمور وتزيد فيه وداك الشيء. المهم نتوما ما تخمموش لهاد الشيء، الترتيب الفيديوهات دايما كيكونوا في بالترتيب، يعني غير انت غير شد الفيديو، شد التليفون ولا البيسي وتبع، هاد الشيء اللي مطلوب منك دير وغادي تفهم. إذا نبداو على بركة الله نشرحو. Ainsi, on fut-il qu'on رحمة eut l'idée néfaste de faire ce récif un lundi. رحمة شكون هي بعدا؟ هي قلنا ماين زينب ومرض إدريس. فين كتسكن؟ تسكن في البروميي إيطاج. فين كيسكن سيدي محمد؟ كيسكن في الدوزيام إيطاج هو ومو وباه، وكما نقولوا الدار مقسومة، الإيطاج مقسوم مع واحد العائلة أخرى تاع فاطمة البزيوية. ولتحت كاع في الريتشوسي كتسكن الشوافة لالا كنزة. الور قلنا رحمة واش دارت؟ جاتها واحد ليدي شريرة باش انها دو فيغ ساليسير، دير التصبان ديالها واحد الاثنين، واحد لاندي. elle était établie que ce jour-là appartenait exclusivement à ma mère. كانوا دايرين التور، وهذا النهار نورمالمون تاع لاله زبيده هي اللي تقدر تصبن نهار الاثنين، ماشي لاله رحمه. لاله رحمه جات ودات لها التور ديالها اكسكلوسيفمون، يعني كيما نقولوا حصريا. نكملوا. دو بونور في الصباح بكري elle occupait le patio. رحمه يعني راه هضرنا دوك على رحمه. elle occupait le patio. لي باسيو واش هو؟ قلنا الدروج من تجي طالع كتلقى فيه هكا واحد البلاصه هكا كيما نقولوا بحال عريض هكا، تما كانوا يديروا التصبان. المهم elle occupait كيما نقولوا استعمرت ديك البلاصه l'encombré دوغ دو بوا. كيما نقولوا جابت دوك السلات نتاع الخشب ديالها سطرتهم، دوك السلات هكا نتاع الخشب تاع القصب، ما عرفتي دايرين بحال هكاك. المهم كانوا يديروا فيهم الكسوه وداك الشيء. دو بيدون كي سيرفي دو ليسيفوز، وشي حوايج شي بعد هكا كديرهم ليسيفوز. هما شفتوا دوك الغسالات هكا اللي يحطوهم ويبقاو يفركوا فوقهم الكسوه. المهم هادو غير حوايج تاع التصبان تاع بكري وصافي، ما تبرزطوش راسكم معاهم. دو سو، سو قلنا في المره اللي فاتت في الفيديو نتاع الحمام، هو داك السطل هكا، السطل كبير pour le rinçage et de paquets de linge sale. لو rinçage هو التشلال، واحد السطل كديروا للتشلال ياك. وواحد الرزمات نتاع لانج سال هي الملابس الموسخه هكا من تكلعوا لك السوا وتخليوها هكا في شي بلاصه تتكركر، هذاك هو اللانج سال. المهم زيدو حتى لهنا سيدي يلاه. ابان فيتي بالكادي، فيتي كتلبس بان سروال، واحد السروال اذا فيو كفطان ديشيغي، وواحد القفطان شيباني كبير ومقطع. elle s'affairait autour d'un feu improvisé وصاوبت هكا في سا واحد النار. feu improvisé كيما نقولوا، improvisé كيما نقولوا فيه السعبير التجال، يعني بدون تخطيط وداك الشيء. remuer le contenu du bidon remuer le contenu du bidon à l'aide d'une longue canne. remuer كيما نقولوا هي تحرك هكا، تدور بواحد القصبه طويله داك المحتوى ديال داك البيدو هكا باش تطلع لها الرغوه، تحرك بحال هكا تدور بيدك باش تطلع الرغوه. بيستي كونتر لو بوا، وكتخطي او ميم طو كتحتج. بيستي وزعفانه كونتر لو بوا، داك الخشب كيدوني بلي دو فيمي، اللي كيعطي الدخان اكثر ما يعطي السخانه، اكثر ما يعطي الحمان. كيما نقولوا عطاوها باعوا لها الخشب مغشوش، حطب حطب فوالا، حطب مغشوش. اكوزي، فوالا من هنايا ما تكتبوش. اكوزي لي مارشون دو سافون نوار، وكتتهم دوك اللي كيبيعوا داك صابون نوار دو لافوار اسكروكي. اسكروكي كيما نقولوا احتالوا عليها، شمتوها، نصبوا عليها، حشاوها لها بهذا المصطلح. اي ابيلي سور لور تيت توت سورت دو ماليديكسيون، وبالذات صيفط على الرؤوس ديالهم كاع جميع توت سورت، جميع انواع، سورت هو نوع، توت سورت دو ماليديكسيون. ماليديكسيون هي اللعنات. فوالا كملوا.
Le patio, voilà. Le patio ne suffisait pas à son activité. ما قداش داك البلاصة اللي في الدروج باش تصبان. Elle grimpait, طلعت jusqu'à la terrasse حتى للسطح. Tendait ses cordes ودارت دوك الحبال. Les soutenait à l'aide des perches de morier. وكما نقولوا هكا لصقتهم بمساعدة ديال واحد تاع التوت هكا بحال عمايد ديال التوت هكا باش يلصقوا. وعاوتاني redescendait هودت brassée du nuage de mousse. nuage de mousse هي الرغوة ديال الصابون. موس هي الرغوة. كيما نقولوا بحال الرغوة من تطلع هكا. بحال تجي داير بحال الغيام، نياج زعما غيام دو موس كيما نقولوا الغيام ديال الرغوة. المهم ديك الكشكوشة ديال الرغوة هكا. نحاول ما أمكن نبسط لكم الأمور. Ce jour-là, ma mère m'expédiait أرسلتني à l'école للمدرسة avec pour vêtements يعني في الكسوة ديالي une simple chemise سومة جلابة غير بواحد القميجة بسيطة تحت الجلابة. Le déjeuner était sacrifié كاع ما دارتليش لي déjeuner. Je devais me contenter d'un je devais المهم ندير هادي باش ما نتلفش هكا. Je devais me contenter خاصني نقنع خاصني نرضى d'un quartier de pain غير بواحد الربع نتاع الخبز enduit de beurre وفيه كيما نقولوا ملسالي فيه الزبدة يعني الزبدة في وسط الخبز accompagné de 3 olives وعطاتني معاه 3 ديال الزيتونات. Notre chambre البيت ديالنا même perdait son visage habituel كيما نقولوا فقدت ما بقاتش تبان كيما كانت. Les matelas كيزيلا الماتيلا هو الماطلة ماشي بحال الكيش بحال دوك يتغطاو بهم. مانيش عارف كيقولوا لهم هكا المهم بحال الكيش دوك القدام. حصاير لا. المهم الصون غيزيلا يعني كيما نقولوا هاكا مرمية هاكا مسرحة يعني منشورة. سون كوفرتور بلا غطا. لي كوسان الوسايد نافي بلي دونفولوب قلعت لهم الغلافات ديالهم. اي لا فونيتر والسرجم سومبلي ني بان لي عريان ني عريان. سون ريدو بلا داك الريدو سومي دو فلوريت روج اللي كان مزروع فيه الفلوريت هكا واحد الازهار حمراء. نزيدو. La soirée était consacrée au pliage des vêtements. العشية كانت مخصصة باش نطويو الكسوة. Ma mère prenait une chemise toute froissée. ما شدت واحد الخمجة كاع مجعدة هكا كيما نقولوا ماشي محدة et sentant de soleil وفيها الريحة ديال الشمس. الكسوة هكا من تكون منشورة كيما نقولوا فيها تجي ديك الريحة هكا ديال النقاوة. La déployer sur ses genoux كيما نقولوا سرحتها هكا على ركابها. لا غوغاردي باغ ترونسبارونس وبقات تصحح فيها هكا يعني واش نقيه ولا ماشي نقيه. لا بليي طواتها. لي مونش على لانتيريور دخلت دوك اليدين على لانتيريور داخل افيك ابليكاسيون بريسك افيك غرافيتي كيما نقولوا المهم يعني طوات الكسوه. parfois elle faisait une reprise فوالا هنايا. parfois elle faisait une reprise شي مرات عاوتاني تبدل. Elle n'aimait guère la couture. ما كت elle n'aimait guère la couture et moi-même ما عزيزش عليها الكوتور هي الخياطة وحتى أنا. Je préférais la voir tirer sur ses cartes ou tourner son rouet. يعجبني فاش كتكون دير ديك الغوي ديك ملي تكون دير الغزل كي كانوا يديروا داك النساء كانوا يديروا داك الغزل وداك المهم هكا. l'aiguille الإبرة. instrument particulièrement citadin. هادشي ديال الإبرة كيما نقولوا واحد أداة خاصة غير بالناس تاع المدينة. représenter à mes yeux représenter à mes yeux un symbole de mollesse. موليس كيما نقولوا كتبين لي بلي موليس كيما نقولوا بحال هكا النعومة الرطوبية اللي سيمبول هو رمز يعني رمز الرطوبية ديك الاستعمال تاع ديك الإبرة وداك الشيء. Elle était de tradition. Elle était de tradition كان تقليدًا كيما نقولوا بحال عندكم نتوما في العائلة تاعكم شي تقليد je sais pas هكا تقاليد. Elle était de tradition dans notre famille que le métier féminin اللي المهنة نتاع النساء le métier féminin مهنة نسوية نوبل الشريفة par excellence وعن امتياز consiste à تركز
اترافايي لا لين على الصوف، كانوا يخدموا الصوف. نزيدو مانيي ليغوي، يعني تكون تعرف تخدم ليغوي، ديك الإبرة équivalait presque à un renouement. بحال واحد بحال راك كيما نقولوا شركت ولا نكرت بحال اللي قلبت لهم على التقاليد، إنكار للتقاليد فوالا. renouement إنكار. nous étions فاسي، حنا فاسا par accident. زعما قال لهم بلي حنا فاسا يعني غير عن طريق الخطأ. mais nous restions fidèles à nos origines montagnardes de seigneurs paysans. ولكن رانا نبقاو أوفياء nos origines، الجذور ديالنا الجبلية مونتانيير تاع جدودنا الفلاحين. ما ميغ طلع هكا باش ما نبقاش نتعدل. انا ايسي هكا. ما ميغ ne manquait jamais d'évoquer ses origines. ما يعني الام ديالي جامي كتضيع الفرصه باش تذكر ايفوكي، باش تذكر الاصول ديالها. لوغ دي كيريل افيك لي فوازين، فاش تكون تدابز لي كيريل، قلنا هي الخصام، هي المشاجره افيك لي فوازين مع الجارات. elle osa même se tenir devant الحما، كانت كتجرأ. elle osa même يعني وصلت لواحد الدرجه انها تجرأ se tenir devant الحما que nous étions d'authentiques descendants de prophètes. جرأت حتى انها قالت للرحمه باللي حنايا راه الاصول ديالنا كيف نقولوا جايه مش كيما نقولوا هاوده من السلاله نتاع سيد النبي. هكا قالت لها. il existe dit-elle، قالت لها راه كاين دي بابيي، كاينين وراقي pour le prouver، باش نثبت لك هذا الشيء. دي بابيي gardés précieusement، قاعدين بواحد العنايه شديده par l'imam de la mosquée de notre petite ville، قالت لها راه مدسهم الامام تاع المدينه ديالنا. كي تي، شكون نتيا؟ راه كيما نقولوا التعاير هاي تداها كيما نقولوا مدابزه مع رحمه. كي تي توا، شكون نتيا؟ فام دان فابريكون دو شاري، مزوجه واحد غير كيصلاو في الكرار، هذا ما يدير سون اكستراكسيون، ما عندكم لا اصل، لا يعني كيما نقولوا اكستراكسيون بدون نسب بدون اصل. بور اوزي، باش انك تجرئي ميتر طون لانج وتديري داك الوسخ ديالك كيما نقولوا داك الكركم تاع الصابون بلان دو بو، عامر القمل. بو هو القمل. بخي دو ميان فريشمون لافي، دايراتو حدا ديالي اللي انايا نقي فريش عاد جديد مصبن. جو سي سو كو تي، نعرف شكون نتيا. اون مونديونت، واحد الطلابه دونتر لي مونديونت، ما بين الطلابات الكبار. اون دوميستيك دونتر لي دوميستيك، واحد الخدامه تاع الديور، دوك الخدامات الكبار تاع الديور. اون فاني بي كروتي اي بيوز. عفوا، كروتي كيما نقولوا مسخ رجليك مدحين ولا بحال هكا، الوحد كروت هو الوحد باش تفهموها. اي بيوز ومقمله فيك القمل. اون ليشوز، واحد الحاسه دو بلا، الحاسه الطباصل كي نو مونج جامي ا سا فان، واللي جامي كلات تشبعت دائما جيعانه. اي طون ماري، او دوك غادي تفوت لهاد الراجل قاعد المهم شرشمتها بالمعيور. Et ton mari وراجلك parle-moi de cet être difforme. هضري لي على هذا المشوه ديفورم كيما نقولوا مشوه. على barbe rongée de mythe، واللي اللحيه ديالو كلها البق، كي سون واللي كتجي منه الريحه تاع لي كوري تاع الكوري. ابغي كوم النان، واللي كيسهل بحال الحمار. كو ديتي، هضري، تقولها زعما هضري. et on parlait à ton mari، رانا نهضروا على راجلك. est-ce que moi je crains ton mari؟ واش انا غادي نخاف داك الراجل ديالك؟ qu'il vienne je lui montrerai، فاش يجي غادي نوريه. je lui montrerai crains، قلنا مانيش يمكن هذه ما شرحتهاش. je crains ton mari، واش انا نخاف راجلك؟ qu'il vienne، فاش يجي je lui montrerai، غادي نوريه de quoi peut être capable une femme double d'origine، غادي نوريه علاش قاده واحد المراه اللي عندها الاصول ديالها شريفه. كونت اتوا، ماشي بحالك. اغيت هكا فوالا. مانتي، تقول لها كونت اتوا مانتي اغيت تي بيومون، ريدي داك كيما نقولوا النعيق ديالك وديك الهضره الخاويه ديالك. اي غاماس لي زارد، وجمعي لي هاد الربوش ديالك. توت لي فوازين، كاع الجوارات
témoigneront كما نقولوا يشهدون témoigneront يشهدون en ma faveur بالصالح ديالي en ma faveur. Tu m'as provoqué راكي استفزيتيني. Je ne suis pas une petite fille. أنا ما رانيش واحد البنت صغيرة pour me laisser باش نخليك pour me laisser insulter باش نخلي أنه insulter تهني نتهان par une femme de ton espèce من واحد المرأة دايره بحالك كما نقولوا دايره بحالك ومن النوع ديالك. ناري على مدابزه. دو نوتر فونيتر دو دوزيام ايطاج غادي يولي سيدي محمد يهضر لنا من الشرجم ديالنا في الدوزيام ايطاج. بال دونغواس راني شاحب كما نقولوا بال شاحب. اونغواس هو القلق اي دو بور الخوف. جو سويفي لا سين تابعت داك الشيء ديك المدابزه الوغ كو ما ميموار دونفون او الذاكره نتاع الطفل تاعي enregistrer les phrases violentes سجلت كاع الجمل العنيفه اللي تقالوا في هذه المدابزه. لو سوار تو ابروتي دو سوماي كل شيء كيما نقولوا فيه النعاس فيه النعاس. j'entendis mon père monter l'escalier سمعت با طالع الدروج et l'entra selon son habitude وطلع بديك كيما مداري l'escalier هو الدروج مونتي l'escalier طلع الدروج et l'entra دخل selon son habitude بديك العاده كيف مداري se dirigea vers son matelas مشى للبلاصه ديالو posé à même le sol وارتاح. واحد الانسان هادئ هذا السي عبد السلام ما يهضرش بزاف ترونكيل يخدم خدمه الدار. بوزا لا طابل غوند يعني كيقولوا لها لا زبيده حطت طابله مكوره لو بلا دو راغو وداك الطبسي ديال الحساء وعطاتو الخبز اون سونتي وحسينا كيربودي باللي راها عابسه وكارها. مون بير سو مي ا مونجي با جمع هكا وبدا ياكل سون بوزي دو كيستيون بلا ما يبقى يطرح بلا ما يسول. ما مير بودي توجور وما راها عاد معبسه ومكفره. Puis elle éleva brusquement la voix et dit هز كيما نقولوا الصوت ديالو وقال cela brusquement فجأة éleva هز راسو brusquement فجأة. cela voilà نديرو حتى هنا. cela ne te fait rien à toi هادشي ما يدير لك والو. qu'on ne traîne dans bon زعما هي راها تقول له لحقاش هو قال لنا puis elle éleva brusquement la voix et dit هزت راسها هي وغادي تقول له cela ne te fait rien à toi هادشي ما يدير لك والو. qu'on nous traîne dans le bout فاش كيما نقولوا تمرمدنا في هذاك التراب والوحل والسمعه ديالنا. qu'on nous insulte فاش تهانينا. qu'on insulte nos nobles origines فاش هانوا كيما نقولوا الجذور تاعنا الشريفه. nos ancêtres والاجداد ديالنا كي فيزي ترومبلي لي تريبي والاجداد ديالنا اللي كانوا كيهزوا القبائل بالشجاعه ديالهم. مسكين واش كان معاه هذا سي عبد السلام. cela ne te fait rien هادشي ما يدير لك والو. que les gens de basse extraction باللي الناس نتاع كيما نقولوا باس اكستراكسيون النسب تاعهم ما عندهمش كاع نسب تحت كيما نقولوا طونت دو سويي كيحاولوا يشوهوا السمعه ديالنا. سويه هي كيما نقولوا يلطخوا السمعه ديالنا ولا يشوهوها par des paroles inconvenantes بواحد الهضره غير لائقه. notre famille qui compte parmi ses morts والعائله ديالنا اللي كاينين في الاموات ديالها دي زوم كوراجو ناس كانوا شجعان كنهضر على جدودهم كانوا شجاع دي زوم رجال شجاعين بزاف دي شيف اسياد دي سان اي دي سافون وعلماء وعرافين وكيما نقول حكماء. سافون هي العلماء نقول بحال دوك الولياء بحال toujours silencieux دائما ساكت. mon père continuait à manger. ما ميغ كومونسا فوالا كملنا هنا نريدو الفيديو البلا بار 5 الفيديو الخامس تاع لو شابيتر 1 صافي بقات لنا غير فيديو واحد ونكملوا لو شابيتر. نتمنى تكونوا استفدتوا وما تنساوش تشتركوا في القناه ديروا جيم للفيديو هادشي راه يدعمنا بزاف. حنا رانا نحطوا الفيديو في لاباج فيسبوك باش الناس يقدروا يتفرجوا له و ميم طون نتمنى نتوما ان كل هكا يقدر يتفرج له في اليوتيوب يدخل يتفرج له في اليوتيوب
والله يسهّل عليكم الأمور، والله يجعلكم يا ربي تفرحوا والديكم، والسلام عليكم ورحمة